السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة حدثنا في كشف حساب تفصيلي. تمام، استعلام كشف الحساب التفصيلي، وظبطنا النموذج، وكمان عدلنا الألوان بتاع النموذج بتاعنا. وكمان عندي النموذج دلوقتي بقى كامل. النموذج بقى كامل، ممكن أصدر إكسل، ممكن تصدر البيانات بتاعتك إكسل من هنا. تمام، وكمان ممكن تعمل عرض للتقرير بتاعك، عرض التقرير بتاعك لعدد الصفحات بتاعتك. وممكن من هنا كمان تقول له برنت، وتقدر تجيب لي البرنت او تحدد عدد الصفحات، وتقدر تعمل برنت لايه للتقرير بتاعك. كمان انت ممكن تصدره بي دي اف. تمام، تصدر البيانات بتاعتك بي دي اف، وممكن تعمل طباعة التقرير اوتوماتيك من هنا. وكمان انا عندي هنا الاول ما بيظهر جميع البيانات او جميع بيانات العملاء بتوعي بكل سهولة. لو انت ملاحظ رصيد اول المدة لجميع العملاء. تمام، لو انا عملت عميل محدد رقم 5، تمام، هيبدا يقول لك ايه ده كان 2500 جنيه. تمام، 2500 جنيه. طب اجمالي الفواتير؟ تمام، اجمالي الفواتير. طب اجمالي السندات؟ لا، مش مدفوع السندات ولا مدفوع بيانات عندي. طب لو انا جبت مثلا قلت له تعالى لي، لا هنا عندي السيد. تمام، هيقول لك السيد بتاع، اقول له مثلا، اقول له عبد المنعم، هيجي يقول لك عبد المنعم. اجي اقول له مثلا ايه ابراهيم. تمام، هيقول لك ابراهيم البيانات بتاعته. ممكن هنا ابحث برقم التليفون 010. تمام، يبدا يجيب لي 0 ايه 10، اقول له 016 يبدا يجيب لي 016. امسح، بيبدا يديني البيانات بتاعتي بالكامل. كمان ان انا هنا بيبدا يدي لك فلتر كامل اهوت لاجمالي الفواتير بتاعتك بالنسبه للخصم. تمام، لو احنا مثلا عملنا هنا مثلا واحد، تمام، بيجيب لك واحد وعشرة، يقول لك ايه اجمالي خصم الفواتير في الاثنين. اجمالي خصم الفواتير، تمام، فواتير المبيعات، اجمالي خصم الفواتير 550 و120، يبقى 670. تمام، مظبوط معايا البيانات عندي. طب اجمالي المدفوعات، اجمالي المدفوعات اهوت 19000. 19000 تمام، وادي 40000، يبقى ايه كام 59000. وهنا اجمالي اهوت، اجمالي الفواتير نفسها 6000، وده 35، يبقى يعني اجمالي اهو. لا، ده رصيد اول المده، رصيد اول المده اهوت، يبقى ايه 41. تمام، اجمالي الفواتير، اجمالي الفواتير ادي 92 و54، يبقى 146 885. تمام، ممكن انا عندي كمان ان انا ممكن افتح العميل من هنا. تمام، ان انا ممكن افتح العميل من هنا اهو، العميل رقم 10 ممكن افتحه اهوت. افتح، بيبدا يديني رقم 10، اقول له مثلا لا رقم واحد، بيبدا يجيب لي رقم واحد. طب لو انا مسحت البيانات دي كده، تمام، وجاب لي البيانات كلها، اقول له لا افتح لي رقم 9، بيبدا يفتح لي رقم 9. تمام، واقدر اتحكم البيانات بتاعتي بكل سهوله من هنا، من التقرير بتاعي اللي انا شغال عليه، من التقرير بتاعي اللي انا شغال عليه، واعمل اغلاق. تمام، واعمل لو انا عملت اي تعديل مفيش اي مشكله. وهنا بيدي لك عدد السجلات بناء على البيانات بتاعتك. ومن هنا ممكن اعمل اغلاق. تمام، ومن هنا طباعه التقرير. يبقى عندي التقرير كشف حساب للعملاء تفصيلي، باين عندي بكل سهولة. طبعا عملنا الكلام ده ازاي؟ تابعني في شرح النهارده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. طبعا احنا خلصنا التقرير بتاعنا بتاع الاستعلام كشف حساب تفصيلي. هنا انا عندي النموذج كده، ممكن تقفله من هنا. لا، انا عايز الغي ده خالص، الغي ده النموذج بتاعي ده خالص من هنا، ان انا ما اقفلش من هنا، اضطر ما استخدم اقفل من اغلاق الاستعلام من هنا. تمام، اقول له اول حاجه تعالى لي في هنا في الفورمات. تمام، واقول له تعالى لي هنا كنترول هنا نافيجيشن هنا، واقول كنترول نو ونو، وهنا كنترول بوكس اقول له نو، وكلوز بوتون اقول له ايه نو. تمام، اقول له اقفل لي كده وافتح. تمام، وافتح النموذج. خلاص هنا من عندي كده خلاص ما عادش ايه تقدر تقفل ايه من النموذج كده او من الاستعلام. لازم تقفل هنا من ايه من الاستعلام من هنا بالظبط. تمام، ممكن نقول له تعالى لي هنا اغلاق، اقول له اغلاق وخلاص، مش لازم اغلاق الاستعلام، اه كده اغلاق. تمام، اقول له تعالى لي اغلاق، واقول له تعالى لي هنا في شكل النموذج كده. تمام، اقول له هوم كده، اقول له تعالى اغلاق كده، واقول له ايه صغر لي ده شويه. تمام، يبقى انا عندي كده خلاص اغلاق. يبقى انا ايه اديته الشكل بتاعي اللي انا هبدا اشتغل عليه. تمام، غير كده ان انا عايز اعمل ادي لنفس ده نفس التنسيق، نفس التنسيق، اقول له في الهوم كده ادي له نفس التنسيق كده، واجي اقول له تعالى لي هنا برضو نفس النظام، اقول له نفس التنسيق، وهنا برضو نفس التنسيق بتاعي. وادي الوان، ادي الوان مختلفه، ادي ده لون. تمام، ممكن ادي له لون، اغير له اللون بتاعه، ممكن اديه له لون مثلا الاخضر ده كده. تمام، وهنا ممكن ادي له لون الايه الازرق ده كده، وهنا
هديله ده لون، ممكن اديله اللون الاصفر ده بنفس المنظر ده كده. تمام. واجي اقول له تعالى لي، لما اجي اقول له تعالى ممكن اقول له ده تعالى اريا، تعالى كده اقول له اريا، هنا اريا كده نوع الخط اريا كده، اقول له انتر. تمام. هيبدا كشف حساب موجود معايا كده بنفس المنظر. تمام. اقول له تعالى لي من هنا كمان من الداتا او الفورمات هنا كده، اقول له تعالى لي في النموذج بتاعي اللي انا هبدا اشتغل عليه في النموذج ده. ممكن اقول له تعالى لي هنا كده، اقول له تعالى لي اعمل لي ايه هنا كده، ايه عندي كده خلفيه للبيان بتاعي، خلفيه للبيان بتاعي كده. تمام. وابدا اقول له تعالى لي ابدا كبر لي ده لفوق سنه كده. تمام. هيبدا يشتغل معايا بالمنظر ده كده. وممكن اقول له تعالى لي كده. تمام. اقول له تعالى لي خد لي كنترول سي كنترول في. تمام. وابدا انزل لي بيه لغايه تحت. تمام. ممكن اقول له ده وده كده كبره لي سنه. تمام. واجي اقول له تعالى لي من هنا كده، اقول له انزل لي بيه كده لغايه ايه، لغايه تحت هنا كده. بدا ينزل لي في النموذج بتاعي. لو انا شفت النموذج بتاعي ده كده، قفلت وفتحت النموذج بتاعي هنا كده، هتلاقي عندي النموذج ده اهوت مختلف. تمام. وهنا ايه نفس البيانات اللي انا ببحث عليها. تمام. انا ممكن اعمل ده بارز شويه، او اخلي ده عندي يكون ايه غاطس. اقول له تعالى لي في النموذج ده خلي لي البيانات بتاعتي ديت تكون غاطس. تعالى لما نشوفها نلاقيها غاطس كده. تعالى نشوف المنظر بتاعها هيبقى عامل ازاي. غاطس اهوت، بين انه غاطس هنا في النموذج بتاعي. هنا ده ممكن اقول له خليه لي بارز، خليه لي بارز، ده اخليه بارز كده. اقول له تعالى لي هنا في النموذج بتاعي ده اخليه بارز. تمام. تعالى كده هيبان معايا انه ايه بارز. تمام. اقول له تعالى لي في النموذج بتاعي. يبقى انا ده ايه نموذج اهوت احترافي ابدا اشتغل عليه وادي له البيانات اللي انا ايه اللي انا شغال بيها. تعالى كمان ان انا ممكن اقول له تعالى لي هنا كده في النموذج بتاعي ده. ممكن اصغر شويه، ممكن اصغر شويه براحتي هنا كده. تمام. واجي هنا كده اصغر البيانات. تمام. واجي ابدا اقول له تعالى لي صغر لي هنا في البيانات ديت اطلع لي لفوق. تمام. هبدا انزل كده لتحت. تمام. هبدا انزل لتحت. لو احنا ملاحظين ان البيانات بتاعتي كلها، تعالى هنا كده، ده عندي المساحه بتاعته كام هنا، كام 4 كام 400 اهو. اقول له كنترول سي، والهايت بتاعي كله، الهايت بتاعي كله اهو هنا كده في الفورمات. الهايت بتاعي هيبقى نفس ايه، نفس الايه النموذج. اقول له لا مش في الويتس بتاعي وليس الهايت، في الويتس بتاعي كده 4. تمام. هيبدا يجي لي البيانات كده. ممكن اقول له 4 خليه 4 4 9 4 4 كده ايه 9 زي ما هو كده. تمام. في النموذج 4 4 اهوت 4 4 4. تمام. واقول له ايه انتر. هيبدا ايه يكون معايا في النموذج بتاعي ده. او ممكن اقول له 4 5، اقول له 4 5، اقول له ايه انتر. هيبدا ايه يكبر معايا بالمنظر اللي احنا شايفينه ده كده. خلاص. ممكن اقول له تعالى لي كمان هنا في التوب بتاعي كده، في التوب بتاعي كده انا ممكن اقول له 5 5، ممكن اقول له خليها لي ايه 6 5 5، اقول له 6 5 5، اقول له ايه انتر. تمام. هيقول لي ايه 6 5، اقول له تعالى لي في النموذج ده 6 اهو هنا في النموذج ده. تمام. اقول له اندو. تمام. اقول له تعالى لي اهوت اجي اعلم عليهم كلهم كده في الويتس بتاعي كمان اهو. اقول له تعالى لي كده، اقول له في الويتس بتاعي هنا كده كام 5 5 5، اقول له ايه اهو 5 5 كده. اقول له 6 6 1 1 اهو. اقول له تعالى لي اهو 6 8، اقول له تعالى لي كنترول سي. تمام. اقول له تعالى لي في كل ده. اقول له في الويتس بتاعي الهايتس بتاعي. تمام. اقول له نفس ايه البيان بتاعي اللي انا هبدا اشتغل عليه. وهنا اقول له خلي لي ده 7. تمام. عشان خاطر يبقى ايه يكون عندي النموذج زي ما احنا شايفينه كده. هاجي اقول له تعالى لي ابدا انسق في النموذج ده شويه، هبدا اظبط في النموذج ده شويه. اقول له ايه تعالى ظبط لي ايه. هقول له تعالى لي رصيد اول المده، تعالى لي زي ما هو كده. تمام. تمام. واجي اقول له تعالى لي في هنا عندي كمان اجمالي رصيد، اجمالي ايه رصيد العميل، اجمالي رصيد العميل. خلاص اهو. خلاص انا جبت اجمالي رصيد العميل. خلاص. يبقى انا جبت اجمالي رصيد العميل.
اجي اقول له تعالى لي كمان اجمالي السندات وعدد السجلات، اجمالي السندات وعدد السجلات، اقول له تعالى لي هنا كده. تمام. هيبدأ عندي ايه باقي الايه النماذج، هيجي يبدأ معايا باقي النماذج بتاعتي اهو. تمام. اجي اقول له اجمالي الفواتير اهو، اجمالي الفواتير تعالى كده، اجمالي الفواتير، هنا اجمالي فاتورة المبيعات. تمام اهو، واجمالي فواتير المشتريات، واجمالي الرصيد بتاعي النهائي. تعالى كده اقول له تعالى لي دولي خليهم كلهم ايه توب، يبقى نفس التوب كده، واقول له تعالى لي في البيانات ديت، اقول له خلي لي البيانات بتاعتها من هنا، اقول له ايه بوتوم. تمام. او ممكن اقول له ايه تعالى لي اهو هنا كده، اقول له تعالى لي خلي لي البيانات بتاعتي كده ايه هنا توب. تمام. ممكن اقول له انزل لي تحت بهم سنه كده او اسيبهم مفيش مشكله، واقول له خلي لي البيانات بتاعتي دي، اقول له خليها لي رايت. تمام. واقول له خلي لي البيانات ديت مع بعض خليها لي برضو من هنا رايت، واقول له تعالى لي هنا في البيانات ديت اخلي لي البيانات بتاعتي هنا برضو رايت. تمام. واخلي لي البيانات بتاعتي هنا كده اخليها لي، اقول له تعالى لي كده اقول له خليها لي ايه رايت. تمام. واجي اقول له هنا خلي لي في البيانات بتاعتي ديت ايه هنا كده، اقول له خليها لي ايه من هنا كده، اقول له ممكن اقول له خليها لي ايه ليفت. تمام. هيبدأ يجيب لي ايه البيانات بتاعتي اهو. تمام. هبدأ اقول له اجمالي الرصيد، اجي اقول له تعالى لي، اقول له تعالى لي هنا كده. تمام. هاجي اقول له تعالى لي هنا كده في النموذج اللي انا هبدأ اشتغل عليه، اجي اقول له تعالى لي هات لي الاثنين دول مع بعض كده. تمام. واجي اقول له صغر لي ده. تمام. وصغر لي ده. تمام. في النموذج بتاعي اهو. تمام. اقول له تعالى لي خلي لي ده يمين سنه كده، اقول له كنترول سي كنترول في. تمام. اجي اقول له تعالى لي كده، اجي اقول له تعالى لي كده في النموذج كده، في النموذج بتاعي اهو بدأ ايه يبدأ يشتغل معايا في النموذج بتاعي اهو. واجي اقول له كنترول سي كنترول في، واجي اقول له تعالى لي اهو. تمام. وابدا اقول له تعالى لي ابدا ايه شغل لي الايه النماذج دي كلها مع بعضها، ممكن اقول له خلي لي النماذج دي كلها مع بعضها. تمام. ممكن اقول له تعالى لي انزل ابدا انزل لي في البيانات. تمام. اقول له تعالى لي كده، واقول له تعالى لي هنا كده كمان، اقول له تعالى لي ده صغر لي ده كمان شويه، اقول له تعالى لي ابدا خش لي بالنماذج دي ليفت شويه كده، في الشمال كمان كده شويه كده في البيانات بتاعتي كلها. تمام. هنا كمان اهو كده، واقول له تعالى لي هنا في الاجمالي ده خلي لي ده شويه كده. تمام. وابدا اقول له ده وده خليهم لي لون كده، اقول له تعالى لي خليهم لي باللون الاخضر. تمام. وده خليهم لي باللون الايه الازرق. تمام. وده كده خليهم لي باللون الاصفر. تمام. وده خليهم لي باللون عندي اللي هو الايه عندي كده، ممكن اقول له خليهم في نفس اللون ده كده. تمام. وهنا اجمالي المدفوعات واجمالي الفواتير اهوت، وهنا اجمالي الرصيد او المده ده الرصيد، ممكن اقول له خلي لي ده باللون الاحمر. تمام. يبقى بارز كده شويه، واجي اقول له تعالى لي تعالى، وابدا اطلع لي بيه لفوق شويه كده. تمام. كده كمان ابدا اقول له تعالى لي انزل لي اطلع لي كده لفوق. تمام. اقول له ده خليهولي يكون بارز. تمام. وده هيكون غاطس. تمام. كده يكون غاطس كده ايه في النموذج بتاعي، وده شكل لون تاني اهوت مختلف. ابدا اشوف النماذج بتاعتي هتبدا تشتغل ازاي، هبدا اشوف النموذج بتاعي انا نسقته ازاي. اجمالي رصيد اول مده، واجمالي رصيد العميل النهائي، واجمالي مدفوعات السندات وعدد السجلات، وبعد كده اجمالي فواتير المبيعات اهو، وده اجمالي فواتير مرتجع المبيعات. يبقى انا عندي نسقت نموذج شامل في البيانات بتاعتي، اقدر اشتغل بيه، واقدر احط بياناتي كلها بكل سهوله بدون ايه مرجع لاي بيانات، واقدر اعمل عرض واعمل طباعه واعمل ايه واعمل اغلاق في النموذج بتاعي. لو انا عملت اغلاق خلاص بيبدا يقفل معايا النموذج. حبيت اعمل عرض بيعرض لي التقرير بتاعي او الكشف الحساب بتاعي اللي انا شغال عليه، ممكن هنا ابحث بالاسم
تمام، وممكن ابحث بايه كمان بالاسم بتاعي، تمام، وممكن ابحث برقم التليفون 010 ويبدا يظهر معايا البيانات بتاعتي بكل سهوله. ومن هنا ممكن افتح العميل بتاعي. تمام. طبعا انتهينا من النموذج بتاعي، نموذج كشف حساب، استعلام كشف حساب تفصيلي العملاء. تمام. في البيانات بتاعتي، واقدر اصدرها باي طريقه انا عايزها، ان كان اكسل او عندي بي دي اف، او ممكن اعمل عرض للتقرير او طباعه التقرير بتاعي بكل سهوله. طبعا بتمنى من ربنا يكون وفقنا في شرح النهارده، ونلتقي في الحلقات القادمه باذن الله. شكرا لحضراتكم.